عليكم اخوات الصالحين اللي صالحين. بغيت نتكلم اليوم على واحد المرأة قال لك راه واحد عمها ولا خوها ولا عمها عندهم بزاف د الاراضي وهذاك الشيء والديور، وكلا ليها الاراضي ديالها كاملين وهي ما عندهاش حتى فين غادي تبنيها. قال لك راه بنا في الاراضي هذوك، والاراضي اللي بقاو حفظهم كاملين، دار لهم المحافظة وهذاك الشيء. وقال لك عطى الفلوس لحقاش لاباس عليه بزاف بزاف، وعطى الفلوس باش يمشيو هذوك الشهود يمشيو يشهدوا معاه بلا انا اختو يعني ما عندها والو. ايوا قال لك راه خصوصا راكم عارفين الناس ديال البلاد كيعجبهم الفلوس. قال لك شي معطالو 100,000، شي هادي كيعجبهم الفلوس الناس ديال الاخر. ايوا قال لك حتى جا واحد من اوروبا وجمعهم هذاك الشهود واحد واحد، قال لك جمع سبعة مشى حيدهم من هذاك الشهود ورا ليهم القانون، قال لهم راكم نتوما غاديين في الظلام، نتوما راكم غاديين في الظلام، هذا الشيء سميتو شهادة الزور. ايوا قال لك هذيك 7 ديال الشهود ملي عرفوا هذيك الحقيقة بعدو مشاو حيدوا هذاك الشهادة ديالهم، قال لهم حنايا ما غاديش نشهدوا شهادة الزور، نبعدوا من المشاكل، حنايا ما كناش عارفين، كذب علينا في الاول، عطى لينا الفلوس، قال لينا ها شنو غادي ديروا ها شنو غادي ديروا. وقالت لك مسكينه هذاك عنده الفلوس بزاف وهذيك المراة مسكينه ما عندهاش، قالت لك عندها ربي، واتصلت لواحد في اوروبا وجا ودار الاجراءات، يعني جمع الناس داروا يد في اليد، ما شاء الله تبارك الله على هذه المبادرة عجبتني بزاف. داروا اليد في اليد، وخا هذاك عنده الفلوس وخا عنده الاخر، ولكن ما شاء الله تبارك الله شوفوا النعمة الاخلاق د الناس. وقال لك جمع هذاك 7 ديال الشهود، جمع 7 بقى له الاخرين، جمع 7 لقاهم ومشاو حيدوا هذاك الشهادة ديالهم بلا انهم يعني شهدوا شهادة الزور، لحقاش هي عندها الوراق وعندها كل شيء ديال، حتى هي راها وريثه معاهم، وريثه مع خوها. ايوا قالت لك وهذاك خوها عنده الفلوس بزاف بزاف وما يقدرش شي واحد يتكلم معاه لحقاش عنده الفلوس. قال لك ما كيخاف لا المخزن لا هادي لا هادي لا هادي، قال لك كلشي كيتمشى بالفلوس. ولكن حتى جا واحد من اوروبا جمع هادوك الناس، داروا واحد المبادرة يعني وتكلموا على هاد الشيء. كنتمنى يديروا يد في اليد ويردوا ليها الحق ديالها، اللي كياكل الحق د اختو ولا حق د الناس كاملين حرام تاكلوا الحق ديال الناس. وهادوك اللي كيعجبهم الرشوة، راه هضرت عاود هضرت عاود هضرت، اللي كيعجبهم ياخذوا الرشوة، كيعجبهم الفلوس، غادي يبيعوا راسهم، يبيعوا موتهم، يبيعوا خوتهم، يبيعوا كلشي على الفلوس، يشهدوا على راسهم ولا ياذوا راسهم، كاع عندهم الدنيا مهانيه. حتى يجي شي واحد براني يمشي اوروبا ولا يمشي حاجة، عادي يجبد الحق ويوريهم اش كيسوا، ولحقاش جيعانين كيشدوا الفلوس وكيشهدوا شهادات الزور وكيضروا حتى راسهم، اصلا عندهم عادي، مهم يشدوا الفلوس. باش تعرفوا المنافقين. كنتمنى هاد المراة يرجع ليها الحق ديالها في اقرب وقت، يعني الظلم حرام، هذا سميتو ظلم. والناس المزيانين راهم باينين، والناس الخايبين واخا يكونوا تاذاو كاع، ولكن الا كانوا خايبين الوجه ديالهم يعطيك خبارو. الا كانوا الناس كيكونوا شي ناس واخا مساكين يعني خايبين، ولكن الوجه ديالهم كيعطيوك الخبار ديالهم، يعني الافعال ديالهم، كي بغيت نقصد الافعال ديالهم شريرة واخا مساكين، ما غاديش يقدر بنادم يعاونوهم. ولكن كاينين الناس المزيانين المؤدبين، الاخلاق ديالهم ديما مزيانه، بنادم غير التصرفات ديالو الهضرة ديالو، ملي كتشوف بنادم دغيا كينفعل دغيا كيتعصب سواء المراة او الرجل، وكتهضر اللي في قلبها على لسانها، عرفوها راها مزيانه. والسلام عليكم. حنايا خصنا نوقفوا يد في اليد مع الناس المزيانين ونحاربوا كاع الناس اللي كدير التكبر على الناس الاخرين بالفلوس. والسلام عليكم.